اهلا وسهلا ومرحبا. جبنا لكم فرخ الطيوط هذا. هذا فرخ الطيوط يا ابني. اروح وراه مولا هذا. وراه هذا. انت مولاها. كي نهار اليوم. ايه قال لكم فيها اروح وراه هذا. يقول لي واش راه فيها سبيقه، واش راه فيها ضرب، واش راه فيها حيه. فيها ماسكاف. فيها ماسكاف ويه. اعطيني رقمك تشوف. 07 96 70 09. شحال؟ 11. ها ها هاي الله يحفظكم ان شاء الله. فيها ماسكاف ومسبوق. ضربوا لك ما فيهاش. شحال راه ماشية؟ 390. هاي هازها برك، هازها زواني. ها 390 وهي فرح. فيها القرع تاع الماء، فيها لانجات، فيها بسط. خيرات الله يهمك. داير باك مطردين يا ربي يجيبها. قال لكم فيها ماسكاف. وين راهي هذيك الرجل؟ وين راهي؟ ايه راه في معسكر، هذه راه في معسكر. هاي عيطوا له ربي يحفظكم ان شاء الله. والسلام عليكم. لو كي تبيع هاد عينا بدعوة خير بارك الله يفتح عليك حبيبي. السلام عليكم.